ليه بتدمري نفسك؟ اهلا بيكم في ثالث فيديو نزله على اليوتيوب. لو ما شفتوش الفيديوهين اللي قبل كده بتعملوا ايه يا جماعه؟ نخلص الفيديو ده وننزل نتفرج على الفيديوهين التانيين. انا في منتهى السعاده بسبب كل الكومنتس اللي انتوا كتبتوها لي على الفيديوز التانيه، وحاولت على قد ما اقدر ان انا ارد على كل الكومنت، ومنبهره جدا من كم الناس اللي كتبت لي على تجارب بتاعتها هم مروا بيها. واعتقد ان الفيديو النهارده هيبقى اضافه للفيديوهين التانيين، لانه عاده الاشخاص اللي هيبقى عجبهم الفيديوهين اللي قبل كده هيعجبهم الفيديو ده اكتر، لانه في السياق يعني في كونتكست معين. عاده الاشخاص دي بتبقى بتعمل مثل هذه التصرفات او البيهيفيرز. ندخل في الموضوع على طول. ليه بتدمري نفسك؟ حد يقول لي بقى، اتفضلي قولي لي. ليه انت اكبر عدو لنفسك؟ ليه كل الاحلام اللي انت بتحاولي تبنيها، كل الحاجات اللي انت عايزه تعمليها، كل قدراتك مش راضيه تؤمني بيها، كل الحاجات دي ما بتعمليهاش؟ احلامك بتعملي حاجات انت عارفه انها مش في صالحك وبتوقف لك الحاجات اللي انت عايزه تحققيها. بتبقي عارفه ان حاجه معينه انت محتاجه توصلي لها وبتعملي افعال عكسها. اوقات كتير بدل ما بنساعد نفسنا بنكسرها ونحط لها عقبات اكتر، وده اسمه التدمير الذاتي او السلف سابوتاج. وللاسف السلوك ده اغلبيتنا بيعمله. عشان نبقى صراحه يعني احنا كبني ادمين هذا سلوك شائع وليه اسبابه، واسبابه ملهاش اي علاقه بضعف الشخصيه ولا بقله الاراده، عشان بس نبقى واضحين. هتقولوا لي سلوك زي ايه؟ يعني ما هو السيلف سابوتاج اللي هو الناس دي بتعمل؟ بدمر نفسي ازاي؟ يعني ما فيش حد بيدمر نفسه، ما فيش حد عايز يدمر نفسه. هتستغرب. ده سلوك عميق جدا احنا اتعلمناه وليه جذور اعمق مما انتم متخيلين بكتير. ففي الفيديو خلينا نقول هنتكلم عن ايه. هنتكلم على الامثله لهذا السلوك، هنتكلم على ليه وايه اسباب هذا السلوك، ونتكلم على ازاي نقدر ان احنا نتخطى السلوك ده بطرق بسيطة وعملية. خلينا نبقى مدركين ان دي بروسس ودي عملية طويلة وصعبة، لانه اللي احنا اتعلمناه في سنين عرفنا ان هو ده النمط اللي احنا بنمشي عليه، ما بيبقاش من السهوله جدا ان احنا نكسره، ولكن بتبدا باول مرحله وهي مرحله الوعي، ان احنا نبقى واعيين ان احنا بنعمل السلوك ده ومنها يجي التغيير. فخلينا نبدا الفيديو. متحمسه. خلينا نبدا بالامثله، او ايه الحاجات اللي انا لو بعملها اعرف ان انا شخص بدمر نفسي او بدمر ذاتي. هديكوا بعض الامثله ولكن هي ليست ليميتد تو، يعني هي مش محصوره على الامثله دي، لكن نحاول ايه نستشف مع بعض. الاشخاص اللي لازم زي حالاتي كده، النهارده انا هنزل الفيديو وبصور الفيديو النهارده. الفيديو بياخد وقت طويل جدا عشان احمله، بياخد وقت عشان اصوره، بياخد وقت طويل جدا عشان اعمل له اديتنج، ومع ذلك انا باجل كل حاجه. نأجل لحد ما نتزنق ونتوتر ونبقى تنست ونحس ان كل حاجه متكربسه فوق دماغنا، وما يطلق عليه البروكراستينيشن يعني. ولكن الاشخاص اللي بتأجل كل حاجه لاخر لحظه، فلما تيجي تعمل الحاجه تبقى بتعملها وانت مشدود وفي احتماليه للفشل. فده نوع من انواع السيلف سابوتاج، لانه بيبقى عندي اسبوع كامل اصور الفيديو اللي زنقني ان انا اعمله دلوقتي، والصاله شغاله بره فالصوت هيبقى طالع. ادي اول اكزامبل. تاني مثال، الاشخاص اللي بتدخل في علاقات هم عارفين ان العلاقه دي مؤذيه مع شخص بيأذيهم وبيضايقهم وبيأثر عليهم بشكل سلبي، ومع ذلك بيفضلوا مستمرين في هذه العلاقه بالرغم من ان العلاقه دي ممكن تستنزفه، او اكشلي هي هتستنزفه. المفضله والقريبه الى قلب، شخص يجلد ذاته دائما وابدا، بتفضل تعيد في نفس الموقف او نفس الغلطه اللي هي عملتها مرارا وتكرارا، وتجلد ذاتها وتقول ان انا بني ادمه مش كويسه، ما كانش المفروض اعمل كذا. واخدين بالكم انا رايحه على فين؟ جلد الذات. للامانه جلد الذات ممكن يبقى حاجه كويسه، ولكن ليس جلد ذات. جلد الذات بمعنى ان انا افكر في الحاجه واتعلم الدرس منها وتطور منها وما اعملش الغلط ده تاني، هي دي الحاجه البروجريسيف. جلد الذات لمجرد جلد الذات لا، مش حاجه كويسه. ده ممكن يبقى توبيك حلو جدا لانه انا خبيره في جلد الذات. اخيرا وليس اخيرا، اضطرابات الاكل. في اضطرابات كتيره، ولكن اضطرابات الاكل من اكتر الحاجات اللي بتبقى دايما مرتبطه بالاشخاص اللي عندها تدمير ذاتي. انوركسيا اللي هو الاشخاص اللي ما بتاكلش خالص ودايما شايفه نفسها تخينه، وده بيؤدي للوفاه على فكره. والبنج ايتنج ديس اوردر، النهم المرضي. انا كنت اتخن من كده، عملت عمليه وخسيت ولسه بعاني من البنج ايتنج ديس اوردر، فممكن برضو نتكلم على ده في مره تانية. دي اكتر سلوكيات مشهوره للسلف سابوتاج او للتدمير الذاتي. تعالوا نخش بقى في ليه بندمر ذاتنا. خلينا نقول الاسباب، وهم 4 اسباب رئيسيه. في اسباب ممكن تبقى تانية، ولكن دي اهم 4 اسباب ممكن تؤدي للسلوك. اول حاجه وهي بديهيه جدا، جذور الطفوله والتربيه القاسيه. لو احنا اشخاص اتربينا على نقد شديد جدا
سواء بقى من اهالينا، من الاشخاص اللي معانا في المدرسه، الاشخاص عامه اللي حوالينا. ولو واحنا صغيرين كنا دايما بنحس ان احنا مش كفايه، سواء بقى في عيون اهالينا، مدرسينا، اي حد في البيئه. بعد شويه هنبدا نصدق ان احنا مش كفايه فعلا. على قد ما الناس بتقعد تقول ان الطفوله يا جماعه وانتوا بتأفوروا اي في موضوع الطفوله وكده، زي ما دايما بقول اللي حصل زمان مش غلطتنا، ولكن تصحيحه هو مسؤوليتنا. لو انا فعلا طول عمري وانا صغيره بيتقال لي ان انا مش كفايه، طبيعي ان انا اكبر افتكر ان انا فعلا مش كفايه، لان كل اللي حواليا كانوا بيفهموني كده. ممكن تبقى بتتقال بشكل دايركت، وممكن كمان تبقى بتتحس بمجرد الطريقه او التعامل او المواقف اللي كنا بنمر بيها واحنا اطفال. والنتيجه ان كل ما بنلاقي بقى نجاح، حاجه هننجح فيها في حياتنا، بنخاف لان بنحس ان احنا مش كفايه، وفي اوقات كتير ما نستحقش اصلا النجاح ده، وبنفشله بقى بطرق كتير. ممكن ما نبقاش بنعمل ده بشكل واعي، ولكن بنعمله. رقم 2 وهو الخوف من الفشل، واعتقد ان ده شيء طبيعي وبديهي ومفيش حد ما بيخافش من الفشل. ولكن الجديد بقى كمان الخوف من النجاح، يعني الخوف عامه سواء فشل او نجاح. لانه الخوف مش بس ممكن يكون من الفشل، الخوف من الفشل بيبقى بيأكد نظريه عموما في دماغنا انه انا اصلا شخص مش كفايه، وان انا اصلا شخص غير كفء، فبالتالي انا probably الاحتماليه ان انا افشل اكبر بكتير من احتماليه ان انا انجح. وكل البني ادمين يعني دي طبيعه فينا ان احنا مش عايزين نفشل، ده اكيد. خوف بقى من احراج، خوف من كذا. ولكن الخوف من النجاح كمان. ليه بقى الخوف من النجاح؟ لان النجاح مسؤوليه. النجاح معناه ان كل اللي حواليا هيبقوا بيبصوا عليا ومستنيين ان انا افشل، ولو انا فشلت هاكد النظريه اللي هم طول عمرهم بيقولوها لي ان انا اصلا ما كنتش هنجح. وكمان الناس هتفضل تتفرج عليك وتتوقع منك اكتر، فدماغنا بتقول لنا لا، يعني احسن ان انا اللي اوقع نفسي بدل ما بدري كده نخلص الموضوع بسرعه، لان الموضوع هيبقى مش لذيذ ويا شماتة ابلظه فيا، فلا خلينا نفشل فيه صمت من الاول خالص، ننهي الموضوع او ما نخشوش اصلا. رقم 3 العاده والعقل اللاواعي. ده كلام كبير وموزون، فتعالوا نقول بقى هو ايه. التدمير الذاتي ساعات كتير او معظم الاوقات بيبقى اوتوماتيك، يعني فالاوتو بايلوت، يعني هو شغال تلقائيا لانه خلاص احنا متعودين عليه. انا مش محتاجه اكتيفيت حاجه، هو شغال في الباك جراوند الله ينور وايه ماشي معايا وانا مش واخده بالي منه. عقلنا متبرمج انه يخلي حياتنا اصعب اصلا، بدء يعني في دبل ايجنت، في عميل مزدوج اصلا جواه. فلو انا عقلي متبرمج كده، ده المألوف بالنسبه لي، هو ده اللي انا متعوده اعيش فيه واعيش عليه. زي بالظبط كده الاشخاص اللي هم متعودين على ان هم عايشين في بيئه غير مستقره وفي خناقات كتير وفي كذا وفي كذا، فمجرد ما الدنيا تبقى هاديه يختلق اي مشكله. رابع واحده ودي اكتر حاجه كومن اصلا، الشعور بعدم الاستحقاق. اعتقد دي برضو بديهيه. لو احنا مرينا بطفوله صعبه، طفوله كان بيتقال لنا فيها ان احنا مش كفايه، طفوله ما كناش بنتحب كفايه، لو ما كانش في حد بيثق في قدراتنا. انا مش بلوم الاهل، ده اللي الاهل كانوا يعرفوه وده اللي هم اتربوا عليه. انا مش بلوم الاهل، ولكن انا بتكلم على الطفل الغلبان الضعيف الصغير الذي لا يعرف اي شيء ولا يفقه اي شيء، اللي تربى في مكان ممكن يكون لم يلقى اهتمام وحب ورعايه وعنايه من الناس اللي كانت مسؤوله عن الطفل ده. فالطفل ده لما كنا صغيرين وده حصل لنا، اوتوماتيكلي احنا حسينا ان احنا ما نستاهلش ده، ما نستاهلش الحب، ما نستاهلش الحنان، ما نستاهلش الاهتمام، ما نستاهلش الرعايه، ما نستاهلش النجاح، ما نستاهلش اي حاجه. ودي حاجه قاسيه، دي حاجه قاسيه جدا. ما نستاهلش الراحه، ما نستاهلش سعاده. فمجرد ما بنحس بالخير جاي علينا بنبعده. شكرا، ليه يا حبيبه قلبي؟ دي حاجه حلوه، شكرا. وما نبقاش فاهمين احنا ليه خايفين من ده، لان احنا شايفين ان احنا لا نستحق. ده اللي الاربع اسباب دي، وطبعا في اسباب تانية كتير، ولكن دول الاسباب الاساسيه. ازاي نواجه؟ لان انا مش هفضل بقيت حياتي كده، فازاي نواجه بقى الموضوع ده؟ خليني اقول لكم على شويه حاجات نقدر نعملها علشان نحاول ان احنا نوقف هذا السلوك اللي ممكن يكون بيأخرنا لايت ييرز، سنين ضوئيه. اول حاجه هو الوعي والفهم. نسأل نفسنا ايه السلوك اللي احنا بنعمله اللي ممكن يكون بيوقفنا وبيعطلنا وبيأخرنا ويعتبر تدمير ذاتي، ونكتب الامثله دي، نكتب ايه الحاجات اللي احنا بنعملها اللي بتخلينا نعمل كده. ونفرق ما بين حاجتين مهمين قوي، صوتين في دماغنا، مش كل الصوت اللي من دماغنا هو صوتنا. فنفرق ما بين صوتنا الداخلي وما بين الناقد الداخلي. والناقد الداخلي ده محتاج له فيديوهات، مجموعه فيديوهات. فمش كل الاصوات اللي بتبقى في دماغنا وكل الكلام اللي احنا بنقوله لنفسنا ده من صوتنا. في اوقات كتيره جدا، يمكن 80% من الاصوات اللي بتبقى في دماغنا بتبقى اصوات لناس سمعناها طول عمرنا، وبنقلد الصوت ده. خلاص ده بقى صوتنا، بقى انتجريتد في دماغنا وبقى جزء مننا، من طريقه تفكيرنا. فاحنا بقينا مش عارفين هو ده اللي هم كانوا بيقولوه لنا زمان ولا ده راينا فعلا عن نفسنا. فلازم نفرق ما بين الاثنين. الصوت اللي بيقول لك لا والله انت مش هتقدري تعملي كذا، ليه مش هقدر اعمل كذا؟ عشان ايه؟ عشان هم كانوا شايفين ان انا ما اقدرش اعمل كذا، حتى لو انا فشلت فيه قبل كده. ايه يعني؟ ياما ناس فشلت ونجحت بعد كده، عادي، ايه المشكله؟ فرق ما بين الصوتين دول واحنا بنقول البيهيفير ده. لا انت بتعملي كده عشان انت خايبه، انت بتعملي كده عشان انت ما عندكيش اراده يا بنتي، انت ما عندكيش ده، لا ده مش صوتك. وابداي اثبتي لنفسك انه ده مش حقيقي. 2 خلاص عرفنا نفرق ما بين صوتنا وما بين صوت الناقد الداخلي، خلاص قدرنا نعرف ايه هي السلوكيات اللي احنا بنعملها اللي بتخلينا ندمر نفسنا. نقاوم ده ازاي؟ ان احنا نعيد برمجه دماغنا. هل هو امر سهل؟ لا،
بس هل هو مستحيل؟ لا. change the narrative، نغير الكلام اللي بنقوله لنفسنا. بدل ما نقول لنفسنا انا ببوظ كل حاجه، انا اصلا فاشله، انا اصلا ما بعرفش اعمل حاجه، بدل ما نقول الكلام اللذيذ قوي ده، نسال نفسنا هو ايه الحاجه اللي انا خايفه منها فبتصرف كده. تقولي ما هي مش كل حاجه جايه من خوف، اغلبيه الحاجات جايه من خوف. طب ده هيعمل ايه؟ ده هيحول الحاجه اللي احنا عايزين نعملها اللي هي هتدمر نفسنا لاشاره فهم، ان انا لما هعمل حاجه انا شايفه ان دي خطوه هترجعني لورا، احاول افهم ايه الحاجه اللي معطلاني، ليه انا خايفه ان انا اعمل الحاجه دي، ليه انا بعمل البنج ايتنج مثلا. عشان البنج ايتنج بيريحني لما ببقى متوتره. خايفين من ايه لو احنا فضلنا قاعدين مع نفسنا بالاحساس اللي احنا حاسينه؟ لا، يبقى عندنا حاجه فيها اشاره فهم، لان احنا حياتنا كلها ماشيه بالاوتو بايلوت، حياتنا كلها ماشيه بالاوتوماتيك، ماشي بنور الله بدعي واقول يا رب، مش بنقعد مع نفسنا نحس ونفكر. طيب حسينا وعرفنا وحولنا التصرف ده لحاجه اشاره فهم لينا، هنعمل ايه؟ هنمارس حاجه بقى عكس التدمير الذاتي، التعاطف الذاتي. يعني ايه التعاطف الذاتي؟ يعني بدل ما انا طول النهار قاعده بجلد نفسي على 100 غلطه انا عملتها قبل كده، وكلمه انا قلتها، وبصه بصيتها، وتصرف تصرفت، ولبس لبست، وكل حاجه، ابتدي اتعاطف مع نفسي كاني بكلم طفل صغير، طفل عنده 7 سنين. هتقولي لها كده؟ تقولي لها ايه الغباء اللي انت عملتيه ده؟ لا، هتقول لها عادي حبيبتي كلنا بنغلط، عادي، ايه المشكله؟ ما تكبريش الموضوع، كل حاجه هتتنسي اصلا ولا حد كان مركز. ده اللي انت بروبلي هتقوليه لها. نتعلم ايه من الغلط ده؟ مش تقعدي تقولي لها انت غبيه، انت حماره، انا كنت عارفه ان انت هتعملي كذا، تأتتي في نفسك وتاكلي في نفسك. هنمارس التعاطف الذاتي، هنخلينا لطاف مع نفسنا، هنقول لنفسنا كلام ايجابي بدل الكلام اللي دايما بيجرح في نفسنا. هتقولي لنفسك كلام حلو زي اللي انت طول النهار ماشيه توزعيه على اللي حواليكي. يعني ليه لبسك حلو قوي النهارده، حلو قوي برفانك، شعرك تحفه، قولي لنا روتينك، ني ضحكتك حلو. ليه طول النهار ماشيين نوزع كومبلمنتس على خلق ربنا كلهم ومش عارفين نقول كلمتين عدلين في نفسنا؟ تقدري تقولي لي لان مفيش سبب. ابداي وزعي لنفسك شويه حبيبه قلبي، يعني قولي لهم شويه حاجات وقولي لنفسك انت كمان شويه حاجات، ما فيهاش حاجه، مش هيجرى حاجه يعني. طيب اخر حاجه بقى هنقولها وهي الخطوات العمليه اللي هنعملها، ورقه وقلم واكتبي معايا يا ست الكل. اول حاجه بالنسبه للبروكراستينيشن، ان احنا لما بنأجل كل حاجه وبنخليها لاخر لحظه وكل الكلام اللي احنا قلناه ده، عندنا حاجه كبيره هنشتغل عليها، عندنا حاجه احنا مستثقلين نعملها، نقسمها لخطوات ونبدا باسهل خطوه فيهم. رقم 2، ابدل عاده بعاده ثانيه، فلنفترض العصبيه الشديده، النهم، اي حاجه بقى من الحاجات دي. فليتس سي انا لما بتعصب اول حاجه بروح اعمل، بنزل السوبر ماركت، بنزل اجيب، بطلب حاجات، باكل، اجيب حاجات مسكره، حاجات لذيذه، حاجات كده تطري عليا. فهبدل العاده دي، صعب بس مش مستحيل. ابدل العاده دي بعاده تانية. ليتس سي لما هتعصب هنزل امشي لفه حوالين المبنى مثلا، هسمع موسيقى تهديني. لما هبقى متوتره هتكلم مع حد من اصحابي مثلا، عارفه ان الشخص ده بيعرف تو مانج مي او تتكلم معايا بطريقه لطيفه فتهديني. مش لازم نتوقع ان احنا هنغيرها 100% من اول محاوله خالص، ولكن نحاول. الدعم، لازم يبقى عندنا نظام دعم، اخواتك، اصحابك، ما عندكيش اي حد من دول، pay people to help you out، روحي لحد متخصص يساعدك. ما عندكيش نظام دعم، اخلقي نظام دعم لنفسك، شوفي ناس متخصصه في ده، شوفي جروبس على الفيسبوك بتعاني من نفس الحاجه وجوين الجروب دي. لازم يبقى عندكم نظام دعم طويل المدى. ومن اهم الحاجات اللي لازم نعملها بقى هي التعلم المستمر، نقرا كتير، نتفرج على فيديوهات كتير هتطورنا، نسمع بودكاست، نشوف الطريقه، اكتر طريقه احنا بنتعلم منها ونعملها. بس لا نتوقف عن التعليم. ليه؟ عشان انا لازم اأهل نفسي وادي لنفسي. انا لما اتولدت وتربيت بطريقه معينه بقى عندي ادوات هي دي اللي انا بتعامل ما بينها. فالتدمير الذاتي ده واحد من اليات التأقلم اللي انا بعملها، ادي لنفسي ادوات جديده اقدر ان انا اتحسن بيها وابقى احسن وانمي من نفسي واطور من نفسي واعلم نفسي اكتر. ادوات تساعدني ان انا ابني نفسي بدل الادوات اللي كانت عندي اللي هي بتخليني اكسر في نفسي. واخيرا وليس اخيرا، احب اقول كلمتين بس. التدمير الذاتي مش حقيقتك، مش حقيقه عننا، ولكن هو عاده اتعلمناها، والعادات بتتغير. كل مره هنوقف فيها نفسنا عن حاجه احنا كنا بنعملها بتدمر نفسنا بيها، ونقول لنفسنا انا ما استحقش ده، نبدل ده ونقول لنفسنا انا هدي نفسي فرصه ان انا اعمل، لان كده بقدر ان انا ابني علاقتي بنفسي بدل ما انا بهدمها. وافتكري دايما انك مش لازم تبقي مثاليه علشان تستحقي انك تعيشي حياه افضل واسهل واهدى. وقولي لنفسك كده كل يوم، لما تقولي انا ما عملتش انجاز كبير او ما عملتش عارف ايه، هتقولي لنفسك كده كفايه قوي اني اخدتي خطوه كل يوم، بس خطوه ناحيه نفسي. انا اكشلي انترستد جدا ان انا اعرف ايه البيهيفيرز او ايه السلوك اللي انتوا بتعملوه، اللي انتوا لاحظتوا من الفيديو ان انتوا بتعملوه، وده سلوك تدمير ذاتي. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك، اكتبوا لي كومنت، اعملوا سبسكرايب، خلينا نعمل كوميونتي او دايره دعم لبعض، بما ان كل الناس اللي بتتفرج عليا وبيعجبها الفيديو
عندهم نفس الحاجات اللي بيعانوا منها واللي عايزين نشتغل عليها مع بعض. فخلينا نبقى الكوميونتي اللي ندعم بعض بيه. ثانك يو على حسن مشاهدتكم، استنوني في فيديو جاي يوم الجمعة.